إذا سلام الله عليكم أصدقائي ومتتبعي قناة سكويلا توب. حنا بغينا شي حاجة اللي تكون مفيدة لكم. إذا aujourd'hui on va mettre un contrôle physique chimie première année collège. إذا le contrôle la matière sciences physique. إذا عندنا 1 heure première année collège. إذا test vos informations. إذا أنتوما غادي تيستيو l'information ديالكم. إذا première question, cochez la case qui convient. إذا عندنا les états 3 les états اللي قرينا وعندنا les natures. هنايا عندنا les océans, les nuages, vapeur d'eau, grêle, lac. إذا نتوما غادي ديروا bon réponse ديالكم. ثانيا répondez par vrai ou par faux. جاوب صحيح ام خطا. عندنا دو فراز وخاصنا لا ريبونس سوا واش تكون par vrai ولا par faux. Le passage de l'état liquide à l'état gazeux est appelé liquéfaction. Ou le passage de l'état solide à l'état liquide et s'appelle fusion. إذا المهم la question la réponse عندكم. Troisièmement عندنا des réceptions اللي كنشوفوا هنايا réception le niveau de liquide contenu dans chaque récipient. إذا هنايا عندنا لي ريسيبيون خاويين حنا خاصنا نديرو au niveau ديال ليكيد. إذا نتوما شوفوا كيفاش غتصاوبوا هاد النيفو ديال ليكيد. troisièmement غادي نمشيو لابليكي فو انفورماسيون. اذا داك الشيء اللي راه انا قريت في لوكور اللي قريت في المدرسه ديالي غنحاول اننا ندير التي بي او البراتيك ديال ديك المعلومات. عندنا nous utilisons les prouvettes graduées pour mesurer le volume d'eau. إذا عندنا هاد لي بروفيت بغينا نعبروا الميزيو ياش الفوليوم دو. إذا premièrement sélectionner le vrai modèle A ou B ou B. Deuxièmement, déterminer le résultat de mesure. Troisièmement, écrire le résultat de la mesure en utilisant les unités litres et mètres cubes. Voilà. إذا هادشي راه قريناه وفهمناه. إذا غنمشيو للتروازيام بي اللي هو on considérait les expressions suivantes. عندنا هاد deux expressions. إذا لي كيسيون اللي عندنا هنا واحد ليكيد معاه واحد ريسيبيون فيد وكل واحد عنده واحد لا ماس ديالو. اذا حنايا نجاوب على 3 كيسيون. كيل اي لا ماس دو ريسيبسيون فيد ام 1. كيل اي لا ماس دو ريسيبسيون بلان. هذا هو ريسيبسيون بلان. وهنا ديتيرميني لا ماس ديال ليكيد. هادشي راه باين. هذا راه شرحنا الدرس في القناه ديالنا سكويلا توب. اللي مازال ما شافش لو كور غيطلع لكم الرابط الفوق وانتوما تبعوا لو كور الا بغيتو تستافدوا. اذا نمشيو لاباج الثانيه. لا باج دوزيام اون كونسيديري لي اكسبرسيون سويفون. عندنا هاد ليكسبرسيون عندنا واحد جوج ديال لي ريسيبيون فيهم لو. عندنا الفوليوم A1 عندنا الفوليوم A2. عندنا هنايا متوازي المستطيلات اللي كنسميوه الباراليلوغرام. تري بيان. دونك في هاد الاشكال هادو خاصني نجاوب على لي كيسيون اللي عندي. اذا لي كيسيون هما هادو قالوا لينا ديتيرميني لو فوليوم دو كور سوليد. هذاك لو فوليوم ديال لو كور اللي درنا في داك ريسيبيون خاصنا نحددو لو فوليوم ديالو. دوزيامون كالكيلي لو فوليوم ديال باراليلوغرام اللي هو سميناه المتوازي الاضلاع ريكتونغل يعني القائم. متوازي الاضلاع القائم نحددو ياش لو فوليوم ديالو. كاتريامون quelle est la graduation qui atteindre le niveau d'eau lorsque de l'inclusion de parallélépipèdes de rectangles dans les prouvettes graduées qui contient le corps. إذا هذاك لو دوك النيفو دو لو اللي كاين عندنا. انا ما غاديش نجاوب لكم حيت الا قلت لكم نتوما راه غادي تعرفوا. انا بغيتكم نتوما تجاوبوا والتصحيح ديالنا راه غادي نديروه ان شاء الله. هذا الشيء غير اللي مصلحه لكم. ما بغيتش انا ندير تصحيح مباشره. انا علمتكم الوثيقه اللي بغاها راه غيلقاها في المجموعه ديالنا ديال الواتساب. غادي يدخل وغيلقاها غير تيليشارجيها من تما. المهم عليكم نتوما الا ديروا واحد المفعول واحد الجهد وعشيه ان شاء الله غنحاولوا نديروا التصحيح ديالو مساء. اذا نخليكم على خير. سكولا توب كتسلم عليكم. ما تنساش ديرنا لايك وتابوني الا كنتي اول مره كتشاهد القناه. تبارك الله عليكم والسلام عليكم.